ما زالت قصة السفينة تايتانيك تشكل شغفا للكثيرين يدفعهم دائما للتفكير. كيف غرقت التايتانيك ولماذا؟ تظل قصة السفينة تايتانيك العملاقة تتكشف تفاصيلها يوما بعد يوم. في هذا المقطع سنعرض لكم سببا لم يتوقعه أحد لغرق هذه السفينة العملاقة. أثارت تايتانيك ذهول الجميع بحجمها الهائل ومحركاتها، حيث أشرف على بنائها أفضل المهندسين. فضلا عن ذلك توافرت فيها معايير سلامة عالية لتلقبها الصحافة الإنجليزية بالسفينة التي يستحيل أن تغرق. لكن خلال رحلتها الأولى بين بريطانيا والولايات المتحدة الأمريكية، وبسبب عدد من الأخطاء حدث ما لم يكن في الحسبان لتغرق السفينة التي يستحيل إغراقها في عرض المحيط الأطلسي، متسببة في واحدة من أسوأ الكوارث البحرية على مر التاريخ البشري، حيث تصنف فضيحة المناظير ضمن أهم الأسباب التي تسببت في غرق سفينة تايتانيك. فقبيل انطلاقها من ساوثهامبتون باتجاه نيويورك في 10 من أبريل عام 1912، أقدم المشرفون على الرحلة على تغيير الضابط الثاني ديفيد بلير بزميله تشارلز لايتولر، والذي تميز بخبرته في مجال الرحلات البعيدة عبر المحيط الأطلسي. أثار قرار الاستبعاد من الرحلة الأولى للتايتانيك غضب ديفيد بلير، الذي لم يتردد في مغادرة المكان، مرتكبا خطأ كارثيا ألقى بظلاله على مستقبل السفينة التي يستحيل إغراقها. فأثناء مغادرته المكان بشكل سريع، نسي ديفيد بلير أن يسلم مفاتيح خزانة المناظير إلى زميله تشارلز لايتولر. من جهته لم يتحمل لايتولر عناء السؤال أو البحث عن المفتاح قبل بداية الرحلة، لتنطلق التايتانيك على إثر ذلك نحو نيويورك في ظروف سيئة، حيث حرم المراقبون على متنها من المناظير. وبعد يوم واحد من الرحلة، تلقت التايتانيك تحذيرات عديدة حول وجود أعداد هائلة من الكتل الجليدية بالجزء الشمالي للمحيط الأطلسي. فقبيل ساعات من الكارثة، راسلت الباخرة ميزابا سفينة تايتانيك محذرة إياها من الإبحار ليلا بسبب ضعف الرؤية. لكن المسؤولين عن قسم الاتصالات اللاسلكية بسفينة تايتانيك تجاهلوا تلك التحذيرات. في حدود الساعة 11:40 ليلا من نفس اليوم، لاحظ المراقب على متن سفينة تايتانيك فريدريك فليت وجود جبل جليدي على مقربة من السفينة، ليقوم على الفور بقرع جرس التحذير. على إثر ذلك حاول المسؤولون عن التايتانيك تغيير مسارهم، لكن ذلك كان من دون جدوى، حيث كانت السفينة على مسافة قريبة من الجبل الجليدي لترتطم به، مسببة كارثة بحرية أودت بحياة نحو 1500 راكب. بناء على التحقيقات التي أجراها المسؤولون الأمريكيون حول حادثة غرق التايتانيك، كان من الوارد جدا تجنب وقوع الكارثة في حال توافر المناظير لدى المراقبين. فبفضل ذلك سيتمكن المراقبون من مشاهدة الكتل الجليدية عن بعد لمسافة كبيرة، ما سيسمح للسفينة بتغيير مسارها في الوقت المناسب. وقد أكد المراقب فريدريك فليت الذي نجا من الكارثة أنه كان قادرا على ملاحظة الجبل الجليدي من مسافة بعيدة حال توافر منظار لديه. بيع هذا المفتاح الذي ربما كان السبب في حدوث كارثة إنسانية في مزاد علني عام 2007 بقيمة $98,000. احتفظ بلير بالمفاتيح كتذكار وأعطاها إلى ابنته نانسي، التي سلمته بدورها إلى جمعية البحارة البريطانية والدولية في ثمانينيات القرن العشرين. هذا كل شيء لليوم، شكرا لكم على مشاهدة الفيديو. لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.